السلام عليكم، معكم كولي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. اليوم عندنا موضوع مهم جدا وفي كلام أهم قبل ما ندخل بالموضوع، أتمنى أنكم كلكم تركزون عليه عدل. بس قبل الكلام الأهم والموضوع المهم أحب أقول لكم أن العصر القديم انتهى والحين جاء الوقت الجديد أو العصر الجديد. قاعد اتكلم لكم عن لعبه PUBG New State. اللعبه الجديده هذه تغير فيها كل شيء، موسيقى اللعبه تحسها لايقه اكثر على اللعبه، الطياره القديمه تغيرت وغيروا اسماء الاماكن اللي بالخريطه، خريطه جديده واسلحه وسيارات جديده. في PUBG New State الجديده الجرافيكس واللعب صار اقوى من قبل بواجد، لان اللعبه صارت واقعيه اكثر. خلونا شوي نتكلم عن قصه هاللعبه. القصه الجديده، القصه تتكلم عن حرب صارت 2051 بالمستقبل، كل شيء استثنائي وقوي لدرجه انكم ما راح تتخيلون انها لعبه على الجوال. تذكرون قبل لما كنا ننطر اللوت عشان تكون جاهز؟ الاصدار هذا من اللعبه تقدر تلوت بنفسك انت والجروب اللي معك، تقتل اكثر، تجمع نقاط وتنزل دروب عندك وتلوت منه. الخاصيه هذه تنزل لك اذا انت كنت لعيب. بقول لكم سر عن السكواد، اضافوا شيء اسمه فلير، هذه خاصيه قويه، يعني مثلا اذا في احد معك بالتيم مات ما انتهى الموضوع لهني، تقدر مره ثانيه ترجع للجيم بالفلير الاخضر. والحين السيارات تغيرت باللعبه، سواء كان استخدامها او سواقتها او اشكالها بعد. مثل ما قلت لكم انا اكثر شيء يعجبني بالالعاب هي الواقعيه، واكثر شيء عجبني ببجي نيو ستيت غير الجرافيكس طبعا الواقعيه، الصوت باللعبه عربي، يعني مثلا اذا تطلب ذخيره او اسعاف او اي شيء صار كله بالعربي. انا طبعا من قبل كنت بيج فانز حق ببجي، بس الحين بعد التحديث هذا صرت اكثر، لان احب ان اللعبه اللي تطور اكثر، ما تخلي اللي يلعب اللعبه يمل، ومتاكد راح تكون رقم واحد بالالعاب. فالحين تقدر تلفل الاسلحه وتضبطها على كيفك، والحين باللعبه هم بعد صرت تقدر تختبئ بمكان وتطير الدرون مالتك علشان تشوف الناس اللي حولك. اللعبه لو قعدت من الحين لي باكر ما راح اقدر اخلص كل مميزاتها، بس حطيتكم المهم. فاذا حابين تحملون لعبه PUBG New State تحصلون رابط تحميلها تحت بالدسكربشن او الرابط وبس. والحين راح نتكلم عن الموضوع الاهم، بعدها ندخل بالموضوع المهم. اغلبكم سمع عن اللي صار بالفتره الاخيره بخصوص حفل ترافيس، واللي اثار ضجه حيل كبيره بمواقع التواصل الاجتماعي. حفل ضخم وكبير يتحول الى جنازه ل8 اشخاص او اكثر. شنو اللي صار بالحفل والاحداث كلها راح تكون بمقطع اليوم. بس قبل ما نبدأ بالتفاصيل أحب أنوه إن هالموضوع حيل انطلب مني بشكل كبير، والله العظيم الإيميلات لو تشوفونها راح تنصدمون من كمية الناس اللي طالبين هالموضوع. هذا غير تيك توك والدايركت مسج بالانستغرام. أقسم بالله أكثر موضوع انطلب مني من بداية اليوتيوب إلى الآن هالموضوع هذا. ومثل ما أغلبكم يعرف أنا كنت موقف أتكلم عن مواضيع الماسونية، وقفتها تماما وقفلت الفيديوهات اللي كنت منزلها، بس الحين رجعت فتحتها مرة ثانية. السبب اللي خلاني أوقف مقاطع الماسونية هو إن في بعض الناس أسميهم جهلة لأنهم يجهلون كلمة نظريات، يعني مو عارفين كلمة نظريات بس بيتفلسفون. فالحين إذا في ناس جهلة قاعدة تطالع هالفيديو، فاللي أحب أقول لكم النظريات معناها أشياء ممكن تكون صحيحة وممكن تكون خاطئة، وكذلك النظريات ما تدل على أن هذا رأيي الشخصي للشخص اللي تكلم. أنا الحين لما أذكر كذا نظرية هذا ما يكون رأيي الشخصي، أنا حتى بالقصص ما أقول رأيي الشخصي، أترك الرأي للمتابع. فمثلا نظريات المؤامرة موجودة، مو أنا اللي ألفتها، تبي تؤمن فيها ما تبي تؤمن فيها بالطقاق، انت ما هميت احد اصلا. المؤمنين بنظريات المؤامره مو اغبياء، واللي مو مؤمن بنظريات المؤامره هم مو غبي. هذه امور ترجع للشخص نفسه. انا عن نفسي احب ابحث عن نظريات المؤامره، احب كذي، وعندي واجد من المتابعين يحبون كذي، ماخذينها من باب المتعه لانها فيها تحليل وامور واجد. انت اذا ما تحب نظريات المؤامره لا تتابع هالنوع من الفيديوهات وتقعد تزعجنا بالكومنتات. فلما قررت قرار اني اوقف اتكلم عن نظريات المؤامره ظنا مني ان الناس ما تبي هذا الشيء، وممكن اقعد اسوي شيء متابعيني ما يبونه، متابعيني مو الكلاب اللي تنبح بالكومنتات او تنبح بتويتر. فلاحظت ان هم بعد انا لما وقفت اتكلم عن نظريات المؤامره ما زالوا الكلاب ينبحون، وبالعكس متابعيني اللي يحبوني ويتابعوني متضايقين ان انا ما قلت اتكلم عن المواضيع لانهم يحبون هذا الشيء. فانا ليش ازعل متابعيني عشان شويه الكلاب قاعد تنبح؟ فلذلك راح ارجع واتكلم عن نظريات المؤامره، والكلاب راح ينبحون لين يموتون. الفتره الاخيره انا قاعد احاول قد ما اقدر اني ما اغلط، بس مرات لما يصير عليك الضغط من كل جهه راح تنفجر، طبيعي راح تنفجر.
فمتابعيني اللي يشوفوني دائما أنا محترم من بداية السوشيال ميديا، فأنا محترم في مجتمع قليل أدب ووقح بالسوشيال ميديا. فالبعض من المجتمع لما يكون وقح وقليل أدب بالسوشيال ميديا أنا أصير أوقح منه. نظام التجاهل هذا ما يصير عندي نهائيا. حاولت قد ما أقدر إني أتجاهل بس ما قاعد تضبط معي نهائيا، قاعد أتضايق وأغث نفسي لما ما أتكلم. فأنا هذا يريحني إني أتكلم بهالكم كلمة بسيطة، كلب وما كلب وهالأمور هذه. المهم، فموضوعنا اليوم هو إننا راح نغطي أحداث حفلة ترافيس، وراح نذكر النظريات اللي طلعت حولها، وأنتوا لكم حرية الاختيار شنو النظرية اللي تشوفونها مقنعة. في مدينة هيوستن الأمريكية، وتحديدا ليلة السبت الموافق 5 نوفمبر هذا الشهر، في هذا التاريخ بدأ ترافيس سكوت حفلته. واللي ما يعرف منو ترافيس سكوت، هو مغني راب أمريكي مشهور عمره حوالي 30 سنة. يمكن أغلبكم ما يعرفونه بس أنا أعرفه عن طريق أنه هو زوج كايلي جينر أخت كيم. المهم، المعروف عن ترافيس أن الانرجي بحفلاته اللي هي الطاقة أو الحماس تكون عالية شوي، بما أنه يغني راب وطريقته بالأغاني من هالنوع حماسية. ويقال أن جمهوره كذلك يعتبر فوضوي نوعا ما، أو نقدر نقول حماسي. لكن اللي صار بالحفل بهذاك اليوم تخطى كل شيء. اللي صار بالحفل يعتبر استثنائي لما يوصل الموضوع إلى وفيات، الناس قاعد تموت. الشغب بدأ من صباح يوم بيع التذاكر، وفي غضون ساعة تم بيع كل تذاكر الحفل وقفلوا الشبابيك. تخيلوا كان المكان يتسع ل50 ألف شخص، وبساعة كاملة انباعت كل هالتذاكر. فعلشان كذي في ناس واجد كانوا بيحضرون الحفلة أكثر من 50 ألف. فاللي صار هو أن الجماهير اقتحموا المكان وطيحوا السياج علشان يدشون، وبدأوا يتدافعون بشكل جنوني لدرجة أنهم صاروا يدهسون بعض، وحرفيا السيطرة عليهم صارت معدومة. طبعا رجال الأمن التنظيم ما حد يقدر يسيطر على هالناس. وتخيلوا معاي الطريقة اللي حاولوا فيها الأمن أنهم يصدون الناس. أنا أشوفها شوي غريبة. تخيلوا أن الأمن طلعوا للناس على أحصنة علشان يوقفونهم عن التدافع، بس ما فات، أكيد ما راح يفيد. لكن أحب أقول لكم إنه مو هني صارت الوفيات مثل ما البعض يظن. الوفيات صارت داخل الحفلة بعد ما بدأ الحفل. دشوا الناس من البوابة اللي قاعدين تشوفونها وتذكروها عدل، لأن راح نرد لها بعدين. تقول بعض الصحف رغم أن المكان يتسع ل50 ألف شخص، إلا أن اللي دشوا الحفل حوالي 60 ألف شخص واحتمال أكثر. فلكم أن تتخيلون كمية الزحمة اللي صارت. المهم، بدأ الحفل، ومع الوقت بدأ الحماس يزيد وبدأت الأصوات تعلى. وفجأة من بين هالأصوات تبدأ تسمع أصوات ناس تستنجد وتقول وقفوا الحفلة. ايش صار؟ بدأ أشخاص من الحضور يتساقطون بالأرض بطريقة مخيفة، من بينهم مراهق طاح بالأرض وقاعد يتشنج بطريقة غريبة ومفاجئة. يقال إن البعض تعرض للإغماء، بس اللي زاد الموضوع سوء هو إن الحفل استمر رغم كل شيء، وأحد الأشخاص اللي حاولوا إنهم يسعفونه انقطع عنه النفس ومات. وهني اتجه 2 من الحضور اللي حضروا الحفلة لأحد طاقم العمل وبدأوا يصرخون إنه وقف الحفل، في شخص مات. لكن ردة فعله هو إنه بدأ يصرخ عليهم ويقول لهم ابعدوا، انزلوا تحت. That's okay with you real quick. Says me, let's do it. بدأ الموضوع يسوء أكثر، ما بين ناس ترقص وناس تغني وناس حرفياً قاعدين يصارعون الموت. وهني تدخل الإسعاف بين الناس عشان يسعفون الناس اللي قاعد تطيح، لكن للأسف الإسعاف ما قدرت توصل للناس بسبب الغناء اللي مستمر رغم أن الناس قاعدة تموت. وغير هذا الناس من كثر ما هم فوضويين وهيلك صعدوا فوق سيارة الإسعاف وقاعدين يرقصون. الغريب في كل هذا الموضوع وين صاحب الحفل؟ ترافيس ليش ما تدخل؟ بعض مقاطع الفيديو أظهرت الإسعاف وهي تحاول إنها توصل للمصابين، وكانت بالضبط قدام ترافيس. رغم هذا كله كان مستمر بالغناء، ولو وقف بهاللحظة وقال للناس إنهم يوسعون للإسعاف، أعتقد إن الإسعاف كان ممكن توصل للشخص المصاب. بس ترافيس ما سوى هذا الشيء. نتج عن هالحفلة إصابة مئات الأشخاص وموت 8 أشخاص، واليوم قالوا إنه صاروا 9. وفي مصادر كذلك تقول إن الأشخاص اللي ماتوا بهالحفلة 11 شخص، وكذلك بعد في مصادر ثانية تقول إن الوفيات أكثر من 11 أصلاً. بس اللي تم الإعلان عنهم رسمياً هم 9 أشخاص. واللي يكسر الخاطر إن من ضمن هالوفيات أطفال أعمارهم ما بين 13 إلى 19 سنة. هم بعد من ضمن المصابين أطفال، منهم طفل عمره 9 سنوات تم دهسه بين الحضور وهو حالياً بغيبوبة بعد ما تعرض لإصابات خطيرة في الكلى والدماغ والكبد. وطبعاً عائلة الطفل رفعوا قضية على ترافيس باعتباره أنه هو المسؤول عن هذا الشيء، هو السبب في حدوث هذه الفوضى.
لكن السؤال، هل فعلا ترافيس سكوت هو المسؤول؟ في بعض الناس يشوفون فعلا انه هو المسؤول عن هذا الشيء وهو مذنب، وفي البعض الاخر يشوف انه ما له ذنب اللي صار، هو ما له شغل، الناس هم اللي اقتحموا المكان ودخلوا. فالناس اللي يشوفون انه مو مذنب يقولون ان ترافيس ما كان يدري انه في وفيات، وكذلك قالوا انه يوم سمع ترافيس انه في شخص من الجمهور طاح وقف الحفل وطلب من الناس انه يسعفونه وينقذونه، وهذا فعلا حصل. بس الناس قصوا المقطع وحاولوا قد ما يقدرون انهم يطلعونه انه غير مكترث مو مهتم، وما يبون يطلعون ترافيس بانه هو اللي طلب المساعده انه يساعدون هذا الشخص وانه وقف الحفله. ويقولون كذلك انه اذا نبي نرمي اللوم على احد فراح نرمي اللوم على الجمهور مو ترافيس، لان من المنطقي مع التدافع والهمجيه راح يطيحون الناس بالارض ويتعرضون للدهس، وممكن يختنقون من الدخان اللي موجود بالحفل او من قله الاكسجين. فهذا هو كل شيء، وباختصار يشوفون ان الحادثه هذه كلها مجرد حادثه حصلت بسبب جنون الجماهير وليس ترافيس. هو فعلا منطقي ان الناس تختنق بسبب هالزحمه، بالذات انه ما في تنظيم نهائيا وما في سيطره، ولانه كان في الكثير من المدمنين والمتعاطين. بس في اشياء ثانيه ونقاط صارت بالحفل مو منطقيه، اشياء مترابطه وما لها تفسير، راح نذكرها بعدين. على الجانب الثاني وهي الفئه الاكبر اللي يلقون اللوم على ترافيس وبشده، ويشوفون ان ترافيس هو المسؤول عن كل اللي صار، هذا اذا ما كان مخطط له وعارف انه راح يصير. صحيح اننا ذكرنا ان ترافيس وقف الحفل وطلب المساعده، بس شنو اللي صار بعدها؟ ترافيس كمل يغني، هو يطالع الولد المصاب اللي طايح بالارض، ما هان عليه ابدا انه يوقف، وكأن المشكله خلاص انحلت، هو الرجال لحد الحين طايح والاسعاف مو قادرين يوصلون له. غريب. شوفوا المقطع. We need somebody to help him. Somebody passed out right here. Somebody passed out right here. Hold on, don't touch him. Don't touch him, don't touch him. Everybody just back up. Security, somebody help jump in real quick. Keep going. Yeah. Standing in the ocean. وفي وسط هتافات الناس اللي قاعدين يصرخون له ويطلبون من ترافيس انه يوقف العرض، ما كان يوقف واستمر بالغناء لاكثر من 40 دقيقة. اكثر من شخص حضروا الحفل يوصفون اجواء الحفل، يقولون كأن احنا كنا بجحيم، كأنه داخل الجحيم. تشوف العشرات من الناس طايحين بالأرض، في ناس قاعد يموتون، في ناس قاعد يتم دهسهم وما تقدر تسوي ولا شيء، ولا حتى تقدر تطلع من المكان من كثر التزاحم. في شيء آخر لفت انتباهي، هو ردة فعل الشخص اللي بطاقم العمل السكيورتي اللي صارخ على الناس ورفض يسوي شيء. ردة فعله كانت سريعة وكأنه مأمور بأنه ما يوقف مهما صار، لأن تخيلوا لو أنتم مكانه وبإيدك تسوي شيء، على الأقل راح تتوتر أو تسأل باقي الفريق اللي يشتغل معاك شنو نسوي، أو على الأقل يبلغون ترافيس بأن في وفيات، في ناس قاعد تموت. إنسانياً على الأقل راح تفكر شنو تسوي بدل ما تطرد الناس وترفض مساعدتهم. هل تحسون هذه ردة فعل طبيعية؟ ما أدري. فالأغرب من هذا كل طاقم العمل السكيورتي رفضوا انهم يساعدون الناس، كلهم على الإجماع، كلهم أجمعوا انهم ما يساعدون الناس. شيء غريب. ومن هذه النقطة تبدأ نظرية التساؤل، هل فعلا هالشيء كان مخطط له؟ هل طاقم العمل كانوا يدرون ومبرمجين انهم ما يقفون مع الناس؟ وهل ترافيس هو كذلك بعد ماخذ أوامر بأنه ما يوقف الغناء بالحفل مهما صار، وكذلك العزف ما يوقف نهائيا؟ شنو الأشياء اللي ممكن تدعم هالنظرية؟ ومنو مصلحته بأن في أبرياء قاعدين يموتون بالحفل؟ وشون ماتوا أصلا؟ في الواقع ظهرت الكثير من علامات الاستفهام حول ترافيس، بداية من كوفر الحفلة إلى بوابة الخروج من الحفل. خلونا نقعد نحلل الموضوع مع بعض ونشوف هذه النظرية شنو تقول أو شنو تبي توصل لنا. لو نرجع للصورة اللي نشرها ترافيس عن لايف ستريم حفلة أسترو وورد اللي هي هذه الحفلة، راح نشوفه بوضوح رمز المثلث والعين، اللي ما أحتاج أقول لكم يرمز لشنو، الماسونية طبعا، أنتم أكيد تعرفون. وراح نلاحظ في عيون كثيرة، وفي نفس الصورة في شيء مثل الثقب وهو نفس شكل مسرح الحفل.
لما نوصل لمكان الحفل نفسه راح نلاحظ ان بوابة الدخول مصنوعة على شكل راس ترافيس، والناس يدخلون الحفل عن طريق حلجة او فمه. وفي الصورة اللي نشرها للبوابة يتضح لنا كذا طفل موجود بالصورة، ومن ضمنهم طفل كان يمشي مع امه رايح عشان يدخل الحفلة. طيب يا كويلي، هذا شنو دلالاته؟ مجرد تصميم عادي، وترافيس اصلا ثيمات حفلاته كذي غريبة، يعني شيء طبيعي وعادي. تمام، ثيماته ملفتة، لكن السؤال ايش معنى اختار هذا الشكل؟ هل هو ابتكار؟ هو ابتكر هذا الشكل؟ في الغالب لا، مو ابتكار ابدا، لان في احد المستخدمين نشر صورة لرسمة تشبه ولحد كبير تصميم بوابة ترافيس، وهالرسمة ترجع للي يزعمون انه اله قديم اسمه مولخ. هالاله هذا كان في حضارة فينيقيا اليونانية. هالحضارة كانوا يؤمنون بان مولخ هو إله ذو نزعة شريرة ما يرضى إلا بالقرابين لما يكونون أطفال فقط. يعني تقدم له قربان طفل بأنك تقتل طفل قربان له، هذا الشيء الوحيد اللي يرضيه. فكانوا هالحضارة يضحون بأطفالهم علشان ياكلهم، وفي المقابل كان يعطيهم المال والسعادة والشهرة. وبالرسمة اللي حاط لكم اياها الحين راح تلاحظون بالفعل اشخاص يدخلون من هذا الباب، وبالصورة الثانية راح تلاحظون ان في مرة وهي تقدم طفلها كقربان في فم مولخ. طيب الحين خلونا نرجع لترافيس. اذا انت بتؤمن بان اللي صار بالحفل كان صدفة فهذا براحتك، وركزوا انا لحد الحين ما اعطيت رايي، لا اعطيت رايي بانها صدفة ولا اعطيت رايي بانه مخطط لها، بس انا قاعد اعرض وجهتين النظر. فلو انت بتؤمن بانها صدفة هذا براحتك، لكن هذا كان تصميم البوابة وكفر الحفلة، يعني ابدا ما يعتبر تصميم عبثي، تصميم بس لإثارة الجدل. فالسؤال ليش ترافيس مثل نفسه بالإله مولخ اللي ما يرضى إلا بتقديم القرابين كأطفال؟ ليش اختار هالتصميم؟ خلونا من هذا، ليش يحط بالصورة إن في طفل أمه ماخذته ومدخلته الحفلة أو مدخلته حلج ترافيس، وبالواقع حفلات ترافيس مو ملاهي للأطفال؟ ليش يتم رسم أطفال بالكفر بأنهم رايحين الحفلة؟ غريب جدا تصادف هالشيئين بنفس الوقت. وهم بعد هذا التصميم نفسه اللي استخدمه ترافيس هو مشابه لبعض رسومات فنان هولندي كان عايش بالقرن ال15 اسمه هيرونيموس بوس. كان هالفنان يمثل برسوماته تصور للخطيئة والفشل، ويصور شر الإنسان والجحيم عن طريق التعبير عنها بالرسم. ومثل ما تشوفون الرسومات حيل مشابهة لبوابة ترافيس، بوابة الدخول. يعني من الأخير معاني التصميم كلها سيئة وماخذة طابع شيطاني، وما ندري ليش كان هذا اختياره. خلصنا من البوابة ودخلنا بالأطفال وندش بالحفل، وراح أشرح لكم شلون كان شكل الحفل من داخل. طبعا ثيم الحفل يشبه وبحد كبير حفلات المعتادة، إلا أن هالمرة اختار ترافيس بأنه يكون المسرح ماخذ رسمة شعلة على شكل مثلث أو هرم، وفي بالنص نفس الثقب اللي شفناه بالصورة من قبل، وبداخل هالثقب مكتوب جملة. خلونا نركز مع بعض على هالجملة واللي هي See you in the other side، بمعنى أشوفكم بالجهة الأخرى. هني الناس ربطوا هالجملة مع البلوفر اللي كان لابسه ترافيس بالحفلة. البلوفر كان مرسوم عليه أشخاص لونهم أزرق يدخلون من باب ويطلعون لونهم أحمر، وأشكالهم تكون متغيرة، ورؤوسهم يكون فيها شيء مختلف كأنها قرون. وهم بعد نفس هالرسمة هذه كانت على أحد الصور اللي نشرها واللي قاعدين تشوفونها الحين قدامكم. المرعب ان هالشيء بعد هم ارتبط بالبوابة. ابيكم الحين تركزون معي على الصورتين اللي عرضت لكم اياها الحين، هذه بوابة الدخول وهذه بوابة الخروج، كأنها رسالة ان الشخص اللي يدخل الحفل راح يخرج من الحفل شخص اخر او شيء بهالمعنى. اتمنى وصلت لكم الفكرة. رسمة البلوفر مع شكل البوابة مع عبارة اراكم في الجهة الاخرى، هل كل هذا ترابط مع بعضه بالصدفة؟ هو فعلا في ناس دخلوا حفلة على رجولهم وطلعوا جنازة. بعد ظهور كل هالعلامات هذه في فئة كبيرة جدا بدوا يآمنون بهالنظرية، لأن فعلا ما لها أي تبرير، ما يقدرون يبرروا لها، وبدأوا يتأكدون أن ترافيس هو المسؤول، وترافيس كان يدري أن هذا الشيء راح يصير، وأن أصلا ترافيس سوى هالحفلة هذه كلها تقربا من الشيطان وتنفيذ لأوامر الماسونية اللي هو من ضمنهم. استنتجوا الناس من اختياره لتصميم مولخ الإله اللي قلت لكم عنه مساع أن اللي ماتوا بالحفل هم بمعنى أصح تم التضحية فيهم كغرابين للشيطان. ولو نلاحظ الأجواء شلون صايرة، صوت الموسيقى، الغناء قاعد يختلط مع أصوات صراخ الناس واستنجادهم، راح نحس فعلا أنها كأنها طقوس شيطانية مو حفلة. هذا الشعور ما أقول لكم أنه بس وصلني أنا، هذا الشعور اللي وصل للكثير من الأشخاص اللي حضروا الحفلة، هم وصفوا لنا هذا الشعور أنها حرفيا كانت أجواء الشيطانية وكأنهم بجحيم. وهم بعد كذلك هذا كان نفس تعليق الجنرال الأمريكي مايكل ليمون لما شاف مقاطع الحفلة. I mean, this is a good versus evil world that we live in. I mean, human nature is like this. And I saw some clips of that concert. So yes, it feels demonic. It feels this.
السؤال اللي دائما نسمعه، إذا كان الحفل ماسوني ليش يفضحون نفسهم ويحطون كل هالرموز؟ مو المفروض تكون منظمة سرية؟ يعني ما يقدرون يسوونها بسرية؟ الإجابة هي إن يقدرون يسوون كل شيء، لكن في أحد المشاهير اللي منضمين للماسونية صرح إن هذا يعتبر جزء من الأوامر اللي توصل لهم، ضروري جدا إنهم يعبرون عن ولائهم للماسونية عن طريق إضافة هذه الرموز وإظهارها للعلن، لأن هالشيء يرفعهم ويعزز منهم، يعني يعتبر جزء من طقوسهم، علشان كذي يحطون رموزهم واضحة. خلونا نرجع للحفل. طبعا بعد هالحادثة اللي صارت الناس بيعرفون شيء مهم، وهو بالضبط شلون ماتوا ضحايا. إذا ترافيس فعلا هو المسؤول، شلون قتلهم؟ بحسب شهادة الحضور اللي بالحفل قالوا إن البعض منهم مات دهس، والبعض منهم جتهم سكتة قلبية، والبعض جاهم إغماء مفاجئ. وبدت الإشاعات تظهر إن في أشخاص مندسين بالحفل كانوا يحقنون الناس بمادة مجهولة، وفي ناس ثانيين يقولون إن كان في أشخاص يرشون الناس بسبراي تسبب إغماء. وظل هالكلام هذا في إطار الإشاعات إلى أن طلعت شرطة هيوستن وقالوا هالتصريح. I will tell you, one of the narratives was that some individual was injecting other people with drugs. We do have a report of a security officer, according to the medical staff that was out and treated him last night, that he was reaching over to restrain or grab a citizen, and he felt a prick in his neck. When he was examined, he went unconscious. They administered Narcan. He was revived, and the medical staff did notice a prick that was similar to a prick that you would get if somebody's trying to inject. مثل ما شفنا قال الشرطي ان احد رجال الامن انصاب بوخزة ابرة برقبته، وبعدها على طول اغمى عليه، وبعد الفحص الطبي ظهر ان الوخزة كانت وخزة ابرة، وان في شخص مسؤول عن حقنه بمادة معينة. شنو هالمادة؟ الى الان ما نعرف شنو هالمادة، بس على الاغلب انها تكون مخدر وتسببت في اغماء، ومن هني تم فتح ملف التحقيق في هالامر. بعدها طلع كذا شخص من الحضور اللي حضروا الحفلة وقال انه تعرضت لنفس الشيء، معناته كان في اكثر من شخص موجود بالحفلة متورطين بهالشيء. منو هالاشخاص؟ وهل كانوا من الحضور الهمج أو مندسين بالعمد؟ ما ندري، ما نقدر نحكم إلى الآن. مو قادر أتخيل مشاعر الخوف اللي مروا فيها الناس اللي موجودين بالحفلة وشافوا هذه الأحداث كلها قدام عيونهم. الجمهور فعلا كان في طاقة غريبة في ذاك اليوم، وفي مقاطع توضح صراخ الجمهور من قبل لا يبدأ الحفلة. الجدير بالذكر أن قبل لا تبدأ الحفلة تم تشغيل ترددات أو ذبذبات عالية ومزعجة حيل، واستمرت الترددات متواصلة لمدة 7 ساعات. So I moved to my computer, like fixing, this guy does this, and then basically, on my computer, I just put it in the queue. لو تلاحظون ان الصوت مزعج ويوتر، وبعد ما بحثت عن هالموضوع اللي هو موضوع الترددات الصوتية او الذبذبات الصوتية وتأثيرها على الانسان نفسه، اكتشفت ان هالموضوع عالم بروحه. الترددات شيء موجود من زمان، والحين تم تطويره حيل، يتم استخدامها بحذر جدا وبارقام معينة حسب الهدف المطلوب. يعني مثلا عندنا افلام الرعب يتم استخدام هذه الترددات اللي تكون مسؤولة عن تعزيز الخوف والتوتر. عشان كذي بعض الناس لما يشوفون فيلم يقولون الفيلم ما يخرع بس الموسيقى تخرع. هي بالواقع مو الموسيقى اللي تخرع، الترددات اللي موجودة بهالموسيقى توصل لعقلك الباطن وتسبب عندك الرعب والتوتر، فأنت تحس إنك خايف. وفي كذلك ترددات أخرى يتم استخدامها بالموسيقى هذه مالت الريلاكس، بس الموسيقى اللي تستخدم حق الريلاكس تكون موسيقى مسؤولة عن الهدوء والراحة، مختلفة تماما عن الترددات اللي تستخدم في أفلام الرعب. وأحد الترددات الخطيرة اللي يتم استخدامها في بعض الأغاني هو تردد رقم 440 اللي تستخدم الكثير من شركات الإنتاج الموسيقية، وإحنا ترى ما نحس فيها لأن هي مجرد ترددات توصل للعقل الباطن. تردد 440 تحديدا يخلي المستمع يحس بالغضب، وهو ما يدري شنو السبب، بس ينتج عنه أفعال ما لها مبرر مثل الشغب الجماعي أو الضرب أو الصراخ. وكل ما زاد وقت سماعك لهالترددات كل ما زاد تأثيره على عقلك بدون ما تحس، وتوصل هالرسائل هذه لعقلك الباطن. وعشان نعرف ايش كثر هي خطيرة كان الجيش الأمريكي معترف فيها، وكذلك يعترفون أن استخدموها كسلاح على الأعداء بأن يطلقون هذه الترددات عليهم عشان يدمرونهم داخليا وتخليهم يستسلمون يرمون أسلحتهم. فهذه النظرية تقول أن حتى الشغب والهمجية اللي صارت بحفلة
ترافيس كانت مخطط لها عن طريق شحن الناس بهالترددات لمدة ساعات، وصاروا الناس يصارخون بشكل هستيري من قبل لا تبدأ الحفلة. ونرجع نقول ان هالشيء صحيح، فالترددات مو تافهة، هالترددات هذه كانت تهز جيوش. للأسف هذه ما كانت أول مشكلة يطيح فيها ترافيس، لأنها صارت من قبل إصابات لجماهير وصارت أعمال شغب بحفلاته السابقة، حتى ان بعد هالحفلة هذه اللي صارت طلع مدير أعماله السابق وقال هالعبارة: Scott is the worst person I worked with in my entire career in music. 8 people are dead and hundreds more are injured after Travis Scott's callous, reckless behavior at Astroworld. And I hate to be the one saying this, but I saw this coming and I tried to tell everyone. The story that D-Dot is telling is true. It's true. I'm Travis Scott's former manager. I'm the one who had a seizure, and I'm the one that he left for dead in a basement in Los Angeles. I originally told my account in 2013, and then it recirculated on Reddit about 6 years ago. The stories coming out of Astroworld and all the videos documenting the evidence are quite clear, and they align with what I know about Travis Scott. When he sees people in harm or danger, he tends to only continue thinking about himself. And to make it worse, he's been doing this for years at other concerts. هني انقسم الناس لقسمين، في ناس مصدقينه وفي ناس يكذبونه، يقول هذا الكذاب يدور اتنشن وبيستغل الترند، ما حد يقدر ياكد هذا الشيء سواء كان صدق او لا، وممكن يكون فعلا قاعد يستغل الترند، بس بالنهايه اذا كان ترافيس وطاقمه مسؤولين عن اللي صار بالحفل فراح يبين هذا الشيء مع الوقت. حاليا ترافيس متورط بالكثير من القضايا من اهالي الضحايا، وكثير من الناس قالبين عليه، لكن تذكروا كلامي، اذا كان هالشيء في سبيل الماسونيه بتشوفون ترافيس راح يطلع من السالفه مثل الشعره من العجين، وكذلك راح ينشر زيادة وتزيد ثروته على الإنجاز اللي سواه. المهم ترافيس نشر تغريدة عزى فيها أهالي الضحايا، وهم بعد نشر مقطع فيديو يعبر عن استياء اللي صار بالحفل، وإنه محطم نفسيا، وإنه راح يسوي كل شيء عشان بس يساعد أهالي الضحايا، وبالفعل تكفل بهالشيء وقرر إنه يرجع لهم سعر تذاكر الحفلة. شوفوا هذا مقطع الاعتذار، واللي عنده خبرة بلغة الجسد يحلل لنا تحت. I just want to send out prayers to the ones that was lost last night. We're actually working right now to identify the families so we can help assist them through this tough time. You know, my fans really mean the world to me, and I always just really want to leave them with a positive experience. And anytime I can make out, you know, anything that's going on, you know, I stop the show and, you know, help them get the help they need, you know. I could just never imagine the severity of the situation. وبس هذا اللي صار بحفل ترافيس، وكل المعلومات الحالية موجودة حطيتها لكم سواء معاه أو ضده، وأأكد لكم مرة ثانية أن كلمة نظريات ممكن تكون صحيحة ممكن تكون خاطئة، بالأخير نظرية، وأنا كشخص مفروض لما أعرض لكم الموضوع أعرض لكم موضوع بكل نظرياته بكل أفكاره، وهذا ما يعني أن هذا رأيي الشخصي، فما أبي أشوف بالكومنتات ما أبي، وخلونا شوي نتعلم شلون نحترم وجهات النظر المحترمة. فبس لهني وصلنا لنهاية مقطع اليوم. طبعا أنا عرضت لكم كذا نظرية، أبي أقرأ آرائكم كلكم، وشو النظرية اللي تشوفونها مقنعة أكثر. أول شيء أبيكم تكتبون مثلا أنا مع ترافيس، تكتبون ليش أنتم معاه، أو تكتبون أنا ضد ترافيس وتكتبون ليش ضده. المهم وبس، ويعطيكم العافية واللي جاي أحسن.